خواتي الزلف الاول. اليوم ندير لكم كيفية منعشه خاصة لشهر رمضان، façon les babas ب salade de fruits، كيفية شهية ان شاء الله تعجبكم. نبداو بال sirop. عندك جوج كيسان، هذا درت هذا جوج كيسان تاع السكر، نبدا بهم باش يبرد. عندي 3 تاع الماء، هذا تاع الاناناس من نرميش الماء تاعو، نكملو بالماء voilà هكذا. نديرو فوق النار ونخليه يغلي. الطريقة تاعنا المقادير تاع les babas. عندي 5 حبات تاع البيض، عندي la vanille هكذا liquide خير، عندي حبه قارص ندير le zeste تاعها مع تشينا، عندي السكر. هاد الكيس درت، هاد الكيس قستو حتى لهنا، هادو الاشكال presque un doigt لهنا. القيس تاع السكر، القيس تاع الزيت، القيس تاع الحليب، كيف كيف نفس العيار. السكر مع الزيت مع الحليب، القيس تاعهم حتى لهنا. l'équivalent اللي عندها كيما هذا ال verre à mesure دير 15 سنتيلتر ولا 15 مغرفه كبيرة تاع الماكلة. voilà نكمل. السكر الزيت والحليب نفس المعيار. عندي paquet ونص تاع خميره تاع الحلوة، 300 غرام تاع فرينه. عندي les fruits باش ندير هذيك la salade de fruits، chantilly باش نزين بهم. نكمل نبداو نكسر البيض. 5 حبات البيض، ندير السكر، نضرب بال batteur. نضرب حتى يولي السكر ذايب، ندوب السكر. نزيدو الزيت، نزيدو الحليب، كي سكر ذاب، زيت الزيت، زيت الحليب. دوك نديرو شوية la vanille هكذا، ال zeste تاع ال citron تاع القارص، كلو ندير رائحة روعه مع ال zeste ال citron، ال zeste تاع l'orange. هكا تاع تشينا تاني. دوكا ندير paquet تاع الخميره، 300 غرام تاع الفرينة مع شكاره ونص. تاع la levure، un sachet et demi. نصفي الفرينة مع la levure chimique هكذا. نكمل هذه الحركة نديروها باش ما تجيش الفرينة partout هكذا. من بعد نشعل. هاوليك la levure chimique برك، ما عندهاش خميره تاع الخبز باش ما تجيش الريحة تاعها. هاد les moules اللي استعملتهم هكذا، دوك ندهنهم بالزيت ولا بالزبده، ندير لهم la farine ومن بعد نوليو. هاك اخواتي درتهم في les moules تاعي. هاي هاي القوام العجينة، ما تقلق، ما تخافوش، ما تخافوهاش تجي هكذا سايله، mais normal. 300 غرام، 300 غرام فرينه ما تزيدولهاش. هكذا نعمرو les moules تاعي، نعمرهمش بزاف، نخليو شوية هكذا خاطر يتنفخوا، عندهم la levure هكذا. هذه la recette درتها خصيصا لتنهينان. هاي les moules اللي شريتيهم، قلت لك ندير لك كيفية، ان شاء الله تعجبك. نكمل هكذا، ندير لهم في الفرن ومن بعد نوليو. خواتي بعد ما طابو، هاي les baba تاعي كيفاش طابو. خرجوا لي الكمية اللي درتها لكم، خرجوا 18. انا ندير قد la famille، ما كانش بزاف، ولا والاخرين نديرهم في ال congélateur. هادي les fruits قطعتهم صغار هكذا. نسيت ما قلت لكمش ياغورت هكذا، انا ندير هذا ممزوج noix de coco سايله، mais normal. 300 غرام، 300 غرام فرينه ما تزيدولهاش. هكذا نعمرو les moules تاعي، نعمرهمش بزاف، نخليو شوية هكذا خاطر يتنفخوا، عندهم la levure هكذا. هذه la recette درتها خصيصا لتنهينان. هاي les moules اللي شريتيهم، قلت لك ندير لك كيفية، ان شاء الله تعجبك. نكمل هكذا، ندير لهم في الفرن ومن بعد نوليو. خواتي بعد ما طابو، هاي les baba تاعي كيفاش طابو. خرجوا لي الكمية اللي درتها لكم، خرجوا 18. انا ندير قد la famille، ما كانش بزاف، ولا والاخرين نديرهم في ال congélateur. هادي les fruits قطعتهم صغار هكذا. نسيت ما قلت لكمش ياغورت هكذا، انا ندير هذا ممزوج noix de coco سايله، mais normal. 300 غرام، 300 غرام فرينه ما تزيدولهاش. هكذا نعمرو les moules تاعي، نعمرهمش بزاف، نخليو شوية هكذا خاطر يتنفخوا، عندهم la levure هكذا. هذه la recette درتها خصيصا لتنهينان. هاي les moules اللي شريتيهم، قلت لك ندير لك كيفية، ان شاء الله تعجبك. نكمل هكذا، ندير لهم في الفرن ومن بعد نوليو. خواتي بعد ما طابو، هاي les baba تاعي كيفاش طابو. خرجوا لي الكمية اللي درتها لكم، خرجوا 18. انا ندير قد la famille ما كانش بزاف، ولا والاخرين نديرهم في ال congélateur. هادي les fruits قطعتهم صغار هكذا. نسيت ما قلت لكمش ياغورت هكذا، انا ندير هذا ممزوج سايله mais normal. 300 غرام، 300 غرام فرينه ما تزيدولهاش. هكذا نعمرو les moules تاعي، نعمرهمش بزاف، نخليو شوية هكذا خاطر يتنفخوا عندهم la levure هكذا. هذه la recette درتها خصيصا لتنهينان. هاي les moules اللي شريتيهم، قلت لك ندير لك كيفيه، ان شاء الله تعجبك. نكمل هكذا.